أعزائي متابعي قناة داود كرافتر، أهلا ومرحبا بكم في حلقة جديدة. في الجزء هذا اللي هو الجزء الثاني من عمل الشفاط العملاق أو اللي هو الإعصار. هو فعليا هو إعصار، هو تسميته إعصار جاءت من السايكلون اللي صممه أعتقد في أمريكا. الإعصار هو مرحلة ثانية قبل وصول النشارة للشفاط الرئيسي، وبالتالي بتمنع انسداد الفلاتر الموجودة في الشفاط الرئيسي أو إنه يتملى الكيس أو الكونتينر تبعه بشكل سريع. زي ما انتم شايفين الآن أنا في مرحلة إعداد اللي هو القمع أو الكون. طبعا هو له حسابات رياضية دقيقة موجودة على الإنترنت للي بحب يتعرف عليها أكثر. طبعا المادة اللي أنا استخدمتها لصناعة المرحلة الثانية زي ما أنتم شايفين الآن اللي هي مادة البوليكربونات. هي مادة أقصى من الأكريليك، بتتحمل أكثر، لكن مشكلتها إنها سريعة الخج. طبعا سماكة المادة الموجودة هون عم بشتغل عليها حوالي 6 ملم، وهو طبعا ما لقيتش في السوق 4 ملم اللي هو الافضل، الخيار الافضل، لانه بصير التعامل معها اسلس واسهل. فطبعا اضطريت اسخنها زي ما انتم شايفين الان مشان اقدر اشكلها بالشكل القمع او بالشكل اللي انا بدي اياه. طبعا هون حاطط لها مرابط مع غيرة في الخشبتين اللي هم ماسكين الكون على اساس ياخذ الشكل النهائي تبعه. هون بقوم بعملية قص الزوائد، الخشب الزايد عن طول القمع. طبعا قص الدائرة في البلايوود أو اللي هو اللوح المعاكس على أساس يركب القرص الأكبر منه من القمع فيها، بالتالي زي ما أنتم شايفين بهذا الشكل، ويصير التعامل معه طبعا أكيد أسهل، وبقدر أربطه في الجزء العلوي. هذه مواسير البي في سي. طبعا عن طريق التسخين أخذت الشكل هذا. الشكل أعتقد بحاجة لتعديل بسيط، لكن مع شوية سيليكون يعني بيتم عزله بشكل كامل. هذا النوع من اللاصق هو مادة قصديرية تقريبا، بمنع برضو التسريب، وهون عملية إضافة السيليكون للفتحات أو الزائد عن الدائرة اللي هي 4 إنش. الآن عم بركب الجزء العلوي مع الجزء السفلي، لكنه مقلوب الآن مع إضافة قليل من السيليكون بينهم وتثبيتهم بالبراغي. هذا المكان النهائي لإله بجانب الشفاط الرئيسي مشان يسهل وصلهم مع بعض. الآن هذا الدرام أو البرميل هو البرميل اللي راح يتم شفط نجارة كلها أو نشارة وتخزينها فيه، وطبعا موجود معه كيس. طبعا بحاول الآن أجد منتصف الدائرة مشان يتم قصه بشكل دائري. طبعا أفضل طريقة لقص الحديد بشكل دائري هي الجيكسو، أو اللي هو أعتقد بالأردن بسموه التخريقة. هذه قطعة البلاستيك من البي في سي، راح يتم تركيبها على المخرج أو المدخل تبع الدرام. فتحتها تقريبا 4 إنش. راح يتم تثبيتها بالبراغي طبعا. إضافة السيليكون مشان يكون اير تايت أو إنه يمنع أي تسريب للغبرة أو النشارة.
وإضافة السيليكون هون برضو بيمنع بيزيد كمية العزل أو العزل على في حال الضغط أو الشفط. هذا البرميل أعتقد كان في مواد طبية، لهيك هو معزوم الداخل. طبعا هو يغلق بإحكام فما في أي تسريب منه. الآن هذا الفليكسبل هوز أو اللي هو الخرطوم المرن بيتم وصله ما بين البرميل وما بين نفس اللي هو المخروطي أو الشكل المخروطي. هون لتمديد المواسير جوا الورشة على أساس توصل عملية الشفط لأبعد نقطة ممكنة. طبعا مستخدمة مواسير بي في سي زائد فليكسبل هوز أو اللي هو الخرطوم المرن هذا، وطبعا تثبيته بالقفيز على أساس يمنع أي تسريب للهواء أو الغبرة، يعني إغلاقه بشكل محكم. الآن أنا بقوم بعملية تثبيته في الجدار أو في الخشب المثبت على الجدار مشان الماسورة تكون ثابتة زي ما انتم شايفين. تثبيت برضو هذا الأنبوب المرن. هذا هو الشكل النهائي له. المخروط موصول بالبرميل عن طريق هذا الخرطوم المرن أو الأنبوب المرن بهذا الشكل. طبعا هذا الأنبوب الأخير أو الخرطوم الأخير هو اللي راح يكون مركب على الأدوات أو الماشينري اللي موجودة في الورشة مشان شفط النشارة منها أول بأول من غير ما تطلع في الجو، بالتالي يتم استنشاقها، لأنه نشارة الخشب ممكن لا قدر الله تؤدي للسرطان إذا تكررت لفترة طويلة حسب دراسات موجودة الآن على الإنترنت. الآن هذه التجربة عملية شفط لنشارة. إذا بتشوفوا الشكل الشفط بيشبه الإعصار أو الزوبعة. هو فعليا هذا الاسم جاي من هذا الشكل الشفط. إذا بتنتبهوا في كأنه إعصار صغير داخل المرحلة الأولى. طبعا والكيس اللي موجود مع الشفاط الرئيسي ما فارغ تماما، ما بيدخله اي نشارة او اي غبرة، وبالتالي لا يمكن انه بيتعبى البرميل، وبالتالي بيتم تفضية البرميل كل ما امتلأ. طبعا هذا هو الشفاط وقدرته 2 حصان، وممكن وصله مباشرة، لكن إذا تم وصله مباشرة بالماشينز وفي حالات تجميع النشارة راح يؤدي لامتلاء الكيس بسرعة، وبالتالي كمان برضو الفلتر بصير بده تنظيف باستمرار وبشكل متكرر، فيعني هو فعليا غلبة. فطبعا واكيد طبعا عمليه الفلتره ما راح تكون بنفس القدره اللي موجوده في الستيج او في المرحله الاولى اللي هي انا بنيتها. طبعا الجزء العلوي هذا هو اللي بيتم منه شفط الهواء باتجاه الشفاط، وبرضه سحب النشاره من الماكينات اللي هي البوكس الخشب اللي الان جنب ايدي هذا. طبعا منه بيدخل انشارة وبتلف بشكل حلزوني، وبالتالي بشكل زي بالضبط الزوبعة او الاعصار. وطبعا كل الاجزاء الكبيرة من النشارة بتنزل كلياتها في البرميل مثل ما شفتوا بالمقطع قبل. طبيعي طبعا مادة البوليكربونات مادة جيدة جدا في مثل هيك مشروع، لانها شفافة، فانت بتكون شايف شو اللي عم بيصير جوا المرحلة الاولى. فاذا كان في اشكال او يعني كمية من النشارة علقت لسبب او لاخر تستطيع انك تقدر تنظفها وتعرف شو المشكلة وتحلها مباشرة. هذه هي طريقة تمديده في الورشة مشان يوصل لأبعد نقطة ممكنة. وطبعا كل المواسير بالسيليكون هذا النوع من اللاصق محكمة تماما الإغلاق مشان نتجنب أي تهريب للهواء. وهذه فتحة زيادة
على أساس إذا يكون بدي أوصل ماكينة تانية وفي إلها باب بغلق وبسكر زي ما أنتم شايفين. راح أستخدم الآن هذا فقط الخرطوم اللي ممكن وصله على المنشار الطاولة أو الجوينتر اللي هي الفارة أو الرابوخ. هذه صورة من مسافة تبين تماما كيف شكل الستيج الأول، المرحلة الأولى، واللي على اليسار هي المرحلة الثانية اللي هي فعليا أو الأخيرة، يعني اللي فيها راكب الموتور والكياس والفلتر. طبعا بوجود هذا النظام لا أعتقد في أي مشكلة في نشارة مع أي آلة من الآلات، لأنه كمية الشفط قوية جدا، فما راح يهرب أي غبرة في الجو اللي أنا أستنشقها أو أضطر إني أضل باستمرار لابس القناع واللي هو قناع الغبرة أو الماسك. بتمنى يكون الفيديو فعلا كان مفيد. وإذا كان عندكم أي أسئلة بتمنى تطرحوها في الكومنتس أو التعليقات. إذا في عندكم أي استفسارات في شيء أنا ما وضحته بكون سعيد جدا أني أجاوب على جميع أسئلتكم. يعطيكم العافية وشكرا جزيلا لكم على متابعتكم. الله يعطيكم العافية. السلام عليكم.